السلام عليكم، كي دايرين؟ كي صبحتوا؟ كلشي مزيان؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبالف خير. المهم الخوت، المهم تحياتي لكم. كنقول لكم داخل المغرب وخارج المغرب، كنقول لكم ما تنساونيش بال partage ديالكم، ما تنساونيش باللايكات ديالكم الزوينين والكومونتيرات الزوينين. علاش لا اخوتي ما توصلونيش 1000 abonnés باش نوصل الشروط، فضلا ليس امرا منكم، بكم ان شاء الله، بكم ان شاء الله يا ربي، لا بغى الله سبحانه وتعالى، وبكم غادي ان شاء الله توصل هذه القناة. يعني ديكشي اللي كنت باغية انا. كنتمنى ان شاء الله يا ربي هذا الكلام هذا يوصل للاذن ديالكم وتكونوا سخيين وديري ديك ال abonné يا اختي، علاش لا. المهم هادشي اللي كاين، وغادي نوض ان شاء الله نكمل شغالاتي، وخليكم معايا حتى النهاية ديال الفيديو. قلت غادي ندير معكم هذا الفيديو، علاش لا، ولكن جا شوية طويل. ماشي دائما كندير هاد الفيديوهات، ولكن معليش ماشي مشكل. قلت غادي ندردش معكم ونهضر مع المحبين ديالي اللي كيبغيو سميرة. هادشي اللي كاين. عجبني حالي وطولت معكم. باي باي. المهم هنايا البنات انتم كتشوفوا نوض، حزمت راسي باش ندير الغدا. هنايا كنشبر هاد الحوت، هذا الحوت الابيض كنقولوا له pulpo. المهم كل واحد كل مدينة وكيفاش كيعيط له، حنا كنعيطوا له pulpo هنا في الحسيمه. المهم شديتو البنات كتسلقيه، راه ساهل. شحال من واحد كيقول لك راه صعيب في التنقية ديالو، لا كتشبري كتغسليه مزيان، كديريه في كوكوط واحد 10 دقائق، تتحيد له ديك الجلدة دغيا، كديرو من تحت الروبيني تتحيد له دغيا ديك الجلدة. قطعته هنايا ووجدته، ضروري من التسليق ديالو. وكنشبر جوج بصلات كنعملهم في الكاميله، وكنعمل واحد شوية ديال الجلبانه، وكنعمل معاهم واحد شوية ديال المطيشه حك عيشه، وواحد المطيشه غا اختي غير وحيحده، حيت المطيشه غالية كتعمل 10 دراهم. صراحة الله راه الغلا في السوق بزاف، كلشي غالي. مطيشه بصله، الله يحسن العوان، الله يكون في العوان. المهم الخوت هنايا كنحط هنايا الحوت ديالي كيتشحر مع هاد الجلبانه وهاد البصيله، غادي نخليه يتشحر مزيان مع بعضياتو. كنت باغي نديرو غير بوحديتو، ومن بعد فكرت قلت غادي ندير معاه الروز au pulpo كيجي غزال فن. المهم هاد الماركة ديال الحوت كيجي معاه الروز، قلت غادي ندير معاه الروز، وغادي ندير له شوية د العطريه. كل واحد وشنو كتعجبو. انا درت له واحد شوية ديال الابزار، شوية ديال الكركم، وشوية ديال السكينجبير. المهم العطريه عادية، وواحد الكنور ديال الحوت. صراحة كانوا كيعطيو واحد البنه زوينة، واخا كاين صحابي كيقولوا لنا، انا بزاف الناس كيقولوا لي ما تبقاش ديروا. المهم راه مرة كنبقى نديرو. المهم الخوت انتم كتشوفوا الكاميله ديالي هنايا، درت الماء على جناب يطيب باش مني نبغي نمرق غادي نكب المطايب. راه ملي كتكب المطايب راه كتبقى ديك البنه ديال الطاجين، كتبقى له ديك البنه. هادشي علاش انا كندير دائما ملي كنمشي نمرق كندير الماء يطيب. الا عندكم الماء في الروبيني دير الماء من الروبيني كيكون سخون، راه بحال. المهم هنايا كنحرك وغادي نرد الغطا وغادي نخلي هادشي يغلى ويطيب واحد ربع ساعة، عاد ندير الروز. راه ما غاديش ندير الروز direct. المهم خليكم معايا. وهنا البنات راه طابت الطنجره ديالنا، انتم غادي تشوفوا الصراحة جات فنه، كتجي غزاله وزوينه بزاف. ودابا غادي نغرف منها واحد الطبيصل، الله يقبل نشي حد جا عندي. ومن بعد عاد غادي يجي ولدي وراجلي، عاد غادي نتغداو حنايا مع بعضياتنا. وخليكم البنات حتى الاخر ديال الفيديو. هاد الفيديو راه ما صورتوش في نهار واحد، راه عندي فيه يومين. راه النهار الاول صورت لكم الغداء ونهار الثاني. المهم خليكم مع الفيديو غادي تشوفوا. غادي نمشي ندرد الغرصه وغادي نوريكم. هنايا البنات راه ديك الطريف اللي عمرت به الطبسيل الاولاني، وهنا غادي نغرف نتغداو حنايا انا وراجلي وولدي. الصراحة جا بنين وغزال بالروز، كيجي بالروز غزال. انا كنت باغي نديرو برا روز ومن بعد فكرت نديرو بالروز، جا بنين صراحة الله. وهادشي اللي كاين البنات، هانتوما غادي تشوفوه هنايا كنتغداو. المهم هادشي اللي كاين، خليكم معايا. تبارك الله على السي حميد. الله يبارك فيك، كي دايرة؟ ياك بخير؟ الحمد لله، كلشي بخير. لا. والله راه غاية، الحمد لله. السحور يا الزرقاء، هاد العشية كنقلب على حميد، وانا ملي جيت جبرتو عامل الراديو وقال لك البيضة mon amour. الطبيعة والطبيعه، خرج لبرا تشوف الطبيعة كي دايرة. الطبيعة كلاوها الدجاج، ما علاش انا ما بقات انا حتى طبيعه. انا نوض نوريكم الطبيعه. يطلع البرقوق ويطلع الداليه ويطلع كلشي، مازال. والله العظيم ما بقات تما حتى حاجه. انا نوض نوريكم كلشي على برا كيفاش عامله الدنيا. ما بقات حتى حاجة تما، كلشي كلاوها الدجاج. ملي كنا مشينا للباديه، الدجاج خرج كلا ديك الشيء كامل اللي كان هنايا. لا، كلا داك القصبر، كلا كلشي. ما بقى لا قصبر، ما بقى. كان هنا حتى الفول، وكان هنايا الاخر، كنت الاخر سميتو الجلبان. ما بقى حتى حاجه، يعني ديك الشيء كلاوه كامل. انا نوض ندير لكم الدويره هنايا في دار الغرصه وتشوفوا كيفاش. مالك هذا؟ جيت الزاغ ليش شغل؟ مالك؟ شوف فيا، شو بغيتي ادم؟ شو بغيتي؟ شو بغيتي؟ تاكل شوية الخبز هذا. شو حامد كياكل؟ اكله منه قطوط. لا، قال لك لا منه القطوط. والله والله. قال لك كلا منه القطوط. راه كاين الخبز، تاكل الخبز. انا درت الماكلة هنايا. اش بغيتي يا مينا؟ شو مينا مسكينه شفتني كنضحك، والله لا كضحكنا. هذا ما عندك النكت. قول شي وحده للمشاهدين، قول شي. الادم ديالي، غير وحده، غير وحده. صافي يا خالتي، القضية محزوقه. وحده، غير وحده، غير وحده، غير وحده. صافي صافي. غير ديرها، ديرها، ديرها. تقادينا تقادينا. لا، ديك اللقطه، ديك اللقطه، ديك اللقطه. ديال شنو؟ ديك اللقطة ديال دابا عاد. واش بغيتو؟ اش بغيتو؟ الصلاة على النبي، كبروا وليداتها ديال مينا. ها هي مينا، ها انتم ما بقى لا فول لا. هما خرجوا واحد ربعه هنايا عاوتاني، ما عرفت ما كيخرجوا هادو من التحت. عرفتي ما بقات، ها ما بقاو هنا لا فول لا غرسه لا حتى حاجه. ما عرفت كي داروا ما كلاوش هاد العنيبات. عرفتي ما خلاو هنا والو. شو شو، والله الا ما تقول ماشي دار الغرسه، ماشي ديك الغرسه اللي كانت هنا في الارض. كلاو كل شيء، ما خلاو حتى حاجه. نتوما منين خرجتوا؟ خصني رجعوا في حالكم. يلا زيدوا زيدوا. ش ش ش، سيروا، ش ش، سيروا. شو هادي؟ حميد جري عليها، جري عليهم، شوف بحالهم يدخلوا عند خوتهم من داخل. سير. ودابا غادي نشدو الطريق نمشيو بحالنا. عرفتي كاين البرد، الدار الخيصه عندي هنايا ماشي مشمشه، يعني الشمس ما كتوصلهاش حتى ديك 12 النهار، ومع ديك 3 كتهرب منها الشمس، يعني غارقة لتحت. ايوا هادشي اللي كاين. وحميد كيرد على الدجاج. حميد رد عليه مزيان باش ما يخرجش. منين كيخرج؟ ها ايوا هادشي اللي كاين، وخليكم معنا. طلنا شوية هاد الدار الغرسه. ايوا انا تفاجات بعدا، قال لي حميد راه كلاو تما كلشي، نسحب لي غير شويه. شو. كاينين القطيوطات، عرفتي؟ الصلاة على النبي كبروا ديك القطيوطات ديالها اللي ولدت. تكبلوا منها. والله راه كاين البرد. كاين البرد العشية دابا. امتي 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 يا امتي. نعم ولدي. امتي يا امتي. اش بغيتي؟ القلب. تما كحميد واحد هادي واحد القفه هكا صغيرة ندير فيها هادو. الله المصطفى الصافي. شو على الخضوريه كاينه هنايا. عطينا. اش كتخربق؟ اش كتخربق؟ موح مشى بحالو مسكين، مبغاش ياكل. مالك اليوم؟ الشتاء يضرب. صافي مشيو بحالنا. مالك مع ديك اللقيطه؟ هذا مدير عندك شلاوه. تقرب قرب. عليك علي نتزوج. شنو؟ نتزوج. شحال من القط يا ادم. شتي ادم شنو درتي؟ تجي طلع في هاد العقبة. هو جا واحد كيجري، شوف واحد كيجري، شوف واحد كيجري. شو واحد كيجي مرا. خرج ليهم هنايا الماكلة باش ياكلوا كلشي. خرج. لا غيدخلوا. كيفاش نخرجوا الماكلة هنايا؟ هذيك اللي داخل دابا باب سديناه. صافي ادم كتعيط لهم هذيك. صافي اش كتعيط لهم مساكن؟ شتي شحال القطوط هنايا وحتى الدجاجات. 8 9 10 11 11 11 قط. خليهم يدخلوا. قبيلة قريش يدخلوا داخل وغياكلوا. كاين الماكلة يدخلوا من الحيط من هنايا.